اليوم عندنا مقارنة بين اغلى وارخص برجر. البرجر الاول من جرافيتي برجر، والبرجر الثاني من. مبدئيا الشكل والترتيب جرافيتي، اما من ناحية السعر سعرها 3000 دينار، وبرجر جرافيتي برجر سعرها 7000 ونص. بس عوفونا من السعر ومن الشكل ونجي للطعام. هاي شكل برجر جرافيتي برجر، مكونة من قطعة لحم وخس وطماطة وطرشي. ما علينا بالشكل، علينا بالطعم. اللحم بيه شي طيب بس ما اعرف شنو. اللحمة مالتهم فنانه، الصوص والاضافات، الخبز فنان. وهسه تعالوا نجرب البرجر الرخيص. مكوناتها قطعه لحم وخس وقطعه جبن وطرشي. اللي حبيته ان البرجر مالتهم على الفحم ومنطي نكهة مختلفة للبرجر، طعم الفحم بنكهه. وهسه نجي نقيم الشكل والطعم والسعر. من ناحية الشكل جرافيتي برجر انطيها 8 من 10، وهنا.